السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم في كل خير. بداية صلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والتسليم. ثاني شيء مبروك عليكم الخير. وثالث شيء المنفعل الخاصية بالايفون ضروري فعله، ضروري فعله وكرر، خاصة اللي مثلا يضيع جواله او ينسرق جواله. اذا فعل الخاصية هذه طبعا يقدر يدخل مثلا cloud بجوال ثاني، يحدد موقع جواله بالخرائط ما يسقط على الجوال، سواء كان ضايع او مسروق، حتى لو كان الجوال طافي ولا فيها شبكة. تابعوني بس نبات الجاي، بس خليهم اصل المحل. السلام عليكم. السلام. والله هذا تصوير جالكسي، ما ادري هو يقطع ما يقطع، بس انا نصور لكم. بداية نروحوا يم الاعدادات، زين، بعدين تروحون يم ال iCloud، تمام، بعدين تحديد المواقع، بعدين تشوفون مشاركة الموقع لازم تفعلون، بعدين العثور على ابل على ايفون، تحددون كل المواقع هذا ضروري تحددون، بعدين ترجعون، زين، بعدين تسوونه هيك، تسوون هيك، بعدين تروحون لتحت تشغيل، بعدين موافق، بعدين اطلعوا منها هذا اثنين، تدخلون رقمكم السري، زين، بعدين تروحون هنا تحديد المواقع، زين، دخلت تحديد المواقع. شوف انا كل هذا الابل وهذا الساعة، طبعا يجيك كل المشبوك على ال cloud، مثلا سماعات، الايباد، كلها مشبوكة هنا، اقدر احدد مواقعها. مثلا ابي الساعة، اقدر اخلي اتجاهات، اقدر اذا ضاعت مثلا تشغيل صوت، مثلا تشغيل صوت، خلينا نشغل صوته، شوف هذا صوت جاري تشغيل الصوت، يعني ميزة ممتازة لازم تفعلونه.